السلام عليكم، اهلا وسهلا المتتبعات ديالي. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ولقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال ان شاء الله. ايتما ديستميش الحين عزانين وكل كانت كاع مستهنا لاباس دارون كلشي بخير. نتمنى كله تكون بخير وعلى خير. يفكني الفيديو دغ هنا راحتي يا ربي. فيديو جديد ونهار جديد وروتين جديد، ونبداو بالصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فيديو جديد البنات، روتين مسائي، نتمنى ان شاء الله يعجبكم. واخا باقي زعما ماشي باقي واخا غير قصير. المهم غادي نشارك معكم العشية ديالي كيفاش دازت وصافي. ما شاركتش معكم الصباح البنات، غنبدا معكم هنايا في وقت الكاسكروت. ايوا صافي يا اختي، ضربتها بنعسه يا اختي تا شبعت نعاس، عاد باش نط قلت بلاتي غادي نشارك معكم هاد العشية. في الحقيقة راني صاوبت الكيكه، خلطتها الكيكه ديال الكاكاو اللي ديما كنديرها البنات، صافي خلطتها خشيتها في الفران طيب. وعاد باش دزت قلت غادي نكملها بشي حاجة اخرى، وقلت بلاتي بغيت تشهيت وشحال من نهار دابا كنقول غنصاوبو، قلت هو اللي غادي نصاوب. ايوا اختكم حداك عاوتاني جاتني الكانه على الكوزينة باش نوض نصاوب الكاسكروت. كل مرة اختي ورزقو، كل مرة وشنو كنقدروا نوصلوا ليه نديروه. هاد النهار هذا جاتني على الكاسكروت، خصني نصاوب لهم كاسكروت. ايوا النهار اللي سميتو راه كيكون غير شي حاجة ديال الزربه، خبيز واتاي وشوية هكا وندوزو وصافي. المهم هاد النهار هذا اختكم عاوتاني حداك اختي وبغات تدخل الكوزينة تصاوب الكاسكروت. المهم هنا راه كنجمع والو اللي كروينه اللي رونتها ديال هكا، حطيت عراب ديال الروينه هاد الطرابه هادي. المهم كيف قلت لكم دخلت الكيكه للفران ودزت باش نصاوب هكا البغرير. تما راه درت الطحينه البنات، درت جوج كيسان تقريبا ديال العنبه ديال الفينو، واحد نص كاس ديال ال force صافي. ودرت الخميره صافي البنات، درت الخميره وشوية ديال السكر. صافي غادي نجمع ليا نمسح عاد باش هكا نطحنو. ايوا هادشي اللي كاين البنات، درت شوية ديال الماء هكا باش يدفى وصافي. غنخلط البغرير ديالي. هانتوما البنات عافاكم الله يجازيكم بخير والله يسهل عليكم، كل وحده بداكشي اللي كتمنى في خاطرها يا ربي يا ربي. اللي كتمنى شي خديمه، شي المهم اي حاجة اختي في خاطرك، اي حاجة كتمنيها الله يسهل يا اختي والله ييسر لك فيها. واللي كتمنى الذرية الصالحة الله يسهل عليها ويفرحها عاجلا غير اجلا يا ربي. واللي مريض الله يشافيه، الله يشافي جميع مرضى المسلمين يا ربي يا ربي يا ربي. كاع اللي كيتمنى شي حاجة في خاطره الله يسهل عليه والله يكمل عليه. هنا البنات البغرير ديالي خلطته وغطيت عليه باش يخمر. ايوا صافي هانتوما. المهم ال potager ديالي جمعته كلشي هو هذاك، كلشي 5 اختي. والكاسكروت ديالي راه النص ديالو تصاوب النص باقي. الكيكه في الفران، البغرير نخليه واحد 10 دقائق حتى ربع ساعة، ماشي بزاف البنات، صافي غادي يخمر. ايوا صافي هادشي اللي كاين البنات. قلت لكم البنات الله يجازيكم بخير، ديروا لي اشتراك اختي اختي انتي اللي كتفرجي دابا وما دايرة اشتراك، ديري اشتراك اختي وفعلي الجرس باش يوصلك كل ما هو جديد في القناة. فيما نحط فيديو اختي يتلاح لك حتى انتيا وتشوفيه. الله يجازيكم بخير، ديروا لي اشتراك وباش تكبر القناة ديالي الله يحفظكم. راه قناة راه غاده في 4 سنين البنات، باقا مسكينه راه ما كتدخل ليا حتى ريال، راه باقا كنضرب تماره هكاك فابور وفيديوهات يوميا. راهي شي حد اخر بلاصتي هكا كيدير فيديوهات يوميا وكيتعذب عليهم، وهذا راه يكون مدخل فلوس صحاح اختي، وكنضرب عليهم تماره. ماشي غير كنجي كنصور ونحط كيف ما كان، راه كنتعذب عليه، كنمونطيه، كنصور النهار كامل، نقاد اللقطات، نقلب ونقاد فيه عاد باش نحطو، راه ماشي كنحطو كيف ما بغا يجي. هادشي راه صعيب بزاف. ديروا لي غير اشتراك هكا وفعلوا الجرس باش يولي يجيكم الجديد ديال القناة. و المهم شوفوا لي الفيديو من الاول حتى الاخر لا جات على خاطركم. الى عجبكم من طبيعة الحال، لا عجبكم المحتوى ديال القناة، محتوى بسيط على قد الحال متواضع. نتمنى ان شاء الله يعجبكم البنات، غادي يعجبكم حيت ما فيه حتى شي حاجة هكا سميتو نقي محترم، زعما يوميات بسيطة جدا. داكشي اللي كنديرو في داري كنشاركو معكم بكل هكا، ماشي ما كنمثل ما كنزوق ماشي حتى شي حاجة. داكشي اللي كندير البنات راه كنشاركو معكم. نتمنى ان شاء الله يعجبكم المحتوى البنات وتشجعوا اختكم، الله يجازيكم بخير. ومن طبيعة الحال البنات اللي ديما واقفين معايا ديما بالتعليق ديالهم بالمشاهدة، الله يحفظكم الله يجازيكم بخير. راه بلا تعاليق البنات، دوك التعاليق راك هما اللي كيشجعوني وكنوقف كنزيد نصور عاوتاني ونقول عاوتاني لا صافي راه عييت. هذا ملي كنشوف التعليق ديالكم كنطلع عاوتاني كنوض عاوتاني ونصور وهذا ونمونطي ونقاد الفيديوهات البنات ونحط، حيت دوك التعاليق راه هما اللي كيفرحوني كيشجعوني بزاف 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 بزاف. الله يحفظكم والله يسهل عليكم الدعوات ديالكم ليا، شكرا لكم بزاف بزاف والله العظيم. الا كنقراهم ونعاود نقرا، كنقرا ونعاود نقرا. الله يحفظكم الله يسهل عليكم حتى نتوما بداكشي اللي كتمناو. المهم البنات هنايا كيف كتشوفوا غسلت المعينات ديالي غير ديال الغدا البنات، راه ما كاينش معين بزاف، هادشي كلشي غير ديال الغدا. اما الصباح راه غسلت داك العرام كله راه حيدته، دوزتو الجهة الاخرى باش نرجعو من بلاصتهم. هادو غير ديال من الغدا، هكا شي حاجة سخنت فيها، شي حاجة الكوكوط ديال الغدا نقيلها سخنت فيها العدس اللي شاط البارح. المهم اش غنقول لكم ديال الغدا هادوك بوحدهم ما عرفتش كيفاش تجمعوا. ايوا صافي البنات هنايا كيف كتشوفوا دزت باش نجمع ليا هاد الروينه هادي، نرجع كلشي لبلاصتو. صافي هانتوما كتشوفوا. المهم نتمنى ان شاء الله نكون درت لكم شوية ديال الحماس وشوية ديال الطاقة الايجابية اختي، وتنوضي وتجمعي روينتك. لا عندك شي كوزينه بحالي هكا مرونة تنوضي ليها وتجمعيها. ايوا صافي باقي ما درتي والو الكاسكروط، تنوضي تكعدي اختي، ديري شي حاجة، روني شي حاجة، خلطي اللي درتي اللي جات لك على بالك ونوضي خلطيها. ما تقلبيش على حتى شي حاجة هكا صعيبة، ديري ابسط الاشياء، شي حاجة ساهله، شي حاجة سهلة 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 اختي، خلطيها روني وطيبي. المهم شي حاجة تكون هكا تفرحوا وليداتك هكا وتعمروا بها الطبيله وتدوزوا بها كاسكروت ديالكم. هادشي اللي كاين البنات. هنا كيف كتشوفوا انا راه رديت المعينات كلهم خشيتهم بلاصتهم. ايوا صافي ودرت المقيله هكا ديال البغرير باش نطيب البغرير، ودرت الماء ديال اتاي. ايوا اختي يد هكا ويد هكا. المهم واخا عجباتني ديك المقله، انايا قلت غادي نصاوب البغرير بالزربه، غادي نديرو الكاسكروت ساعة. عرفتوا شحال وانا كنطيب مع المقيله صغيرة، الاخرى راه ما كتلصق ليا، كاينه الاخرى ديك الكبيرة. انا عزيز عليا بغرير الا كنت مزروبه. راه الكيكه البنات كنوريها لكم، راه صافي وجدت، غطيتها وخليتها تما تبرد على خاطرها بيد ما نوجد بغرير. صافي البنات. المهم قلت لكم عزيز عليا بغرير ملي كنكون مزروبه كنديرو في مقلة كبيرة وكنكون معمراها مزيان، كتجي بغريره على قد المقله. صافي tout de suite كنكملو، ولكن هذيك ما بقاتش كتلصق البنات، جربتها شحال من مرة. هنا راه طيراتها بنتي يلاه جات من المدرسة. صافي قلت لكم الاخرى مبقاش كطيب ليا مزيان، كطيب وكيتقب هو هذاك، ولكن ملي كتجي كنهزو المهم كنهزو كيتقطع، ما كتطلقوش مازال كتقطعو. صافي ايوا صافي داكشي علاش انا خدامه غير بهادي اختي. واش غادي ندير انتما راه tout de suite. المهم ماشي مشكل واخا تعطلت فيه، معليش ماشي مشكل اختي، ماشي مشكل. المهم راني درت الكاسكروط ودرت بغرير اللي بغيت اختي تشهيتو. اش غنقول لكم، من نهار العيد البنات، من البغرير ديال نهار العيد مبقيتش طيبتو صافي، حيت مع في رمضان طيبتو بزاف. اصلا حنا كيعجبنا بغرير واخا نديرو يوميا يتكال، والله البنات واخا نديرو يوميا يتكال، كيعجبهم بزاف لوليداتي راجلي انا عزيز علينا البغرير. ايوا صافي البنات هنا كيف كتشوفوا المهم اختكم راني كنطيب وكنعمر في اتاي، يد هنا ويد هنا وصافي وصافي هادشي اللي كاين. المهم هذا الروتين هذا البنات، بغيت غير ما نغبرش عليكم وندير عليكم طليله وهذا وحتى في سميتو القناة ما هكا ما نغبرش، لان ملي كنقز هكا نهار ما كنحطش فيديو راكم عارفين القناة باقا صغيرة، خصني دائما نكون حاضره، دائما فيديوهات يومية هكا باش القناة تتحرك شوية. وهذا بفضل الله وفضلكم البنات، الا كنتو نتوما تعاونتوا معايا بالمشاهدة البنات، باللايكات باش الفيديو يطلع يتشاف عند ناس اخرين البنات، باش القناة هكا تشاف عند ناس اخرين، يدخلوا ناس اخرين جداد. الله يجازيكم بخير. راه كلشي على المشاهدة، على اللايكات، على التعليق البنات. اللايكات والتعليق راه كيطلعوا الفيديو، هاد اليوتيوب كتقترحوا على ناس اخرين. قد ما كانوا التعليق كثار وهذا ال like دائما كاين في الفيديو، راه كيطلعوا الفيديوهات واليوتيوب كتقترحهم على ناس اخرين جداد باش يدخلوا ويوليو مشتركين في القناة. الله يجازيكم بخير. ايوا سمحوا لي كنكثر عليكم وكنطلب منكم بزاف، ولكن هادشي اللي كاين البنات راه القناة محتاجه، هادشي اللي محتاجه ليها القناة البنات. الله يجازيكم بخير. هنايا كيف كتشوفوا البنات رجعت اتاي ديالي، شحرته وراجعته مزيان مزيان مزيان، وضروري من نعناع. ودزت الكيكه ديالي ها هي بردات البنات، درت ليها واحد المعلقة هكا غير صغيرة ديال ال confiture. المهم الى هذا الى ما الى سميتو الا كنتو خرجتوها سخونة تقدروا تحكوا عليها الشوكولاتة البنات. هانتوما الشوكولاتة الكروات هكا directe راه يدوب يشد عليها، ما تحتاجوش confiture. انا لا خليتها تبردات مزيان، هذا باش بديت كنحك عليها هاد الشوكولاتة هكا في هاد الحكاكه الرقيقة كيجي زوين. المهم كل مرة البنات راكم عارفين كيكة راه نفسها، ايوا كل مرة راه كنزوقها بطريقة، مرة نحك عليها الشوكولاتة، مرة ندير ليها confiture والكوك، مرة confiture، مرة vermicelle، مرة كل مرة داكشي اللي موجود. مرة كندير ديك الصوص ديال الكاكاو وهكا الكاوكاو واللي كان البنات داكشي اللي موجود كنزوقوا ليها الكماره ديالها وصافي، غير المنظر كتبقى في المنظر وصافي. باش هكا كل مرة كاين شوية ديال التغيير وصافي. هادشي اللي كاين البنات. المهم راه مشات لي واحد اللقطة طويلة كنت دايرة pause الفيديو، صحاب راسي كنصور. المهم هنايا راه صوبت البغرير ديالي، درت ليه الزبدة والعسله، نتوما كتشوفوا طبيسي العامر ما شاء الله، راه كلينا كامل تبارك الله اللهم بارك. قلت لكم كيعجبنا بغرير. ايوا صافي هنا الكيكه ديالي هي هادي، بريد ديالها تاهي خبيز وشوية ديال الزبدة. هادشي اللي كاين البنات. هذا هو الكاسكروت ديالي شاركت معكم. نتمنى ان شاء الله هذا الروتين المسائي يعجبكم وينال الاعجاب ديالكم، ونكون درت فيكم شوية ديال الحماس، شوية ديال الطاقة الايجابية اختي اللي فيها العكس تنوض تقعد تسوس العكس توجد الكاسكروت لوليداتها. ايوا صافي، ونفرحوا وليداتنا ونفرحوا معاهم وندوزوا وقت زوين. هادشي اللي كاين البنات، ونتمنى ان شاء الله تكونوا دوزتوا معايا وقت زوين في هذا الفيديو، ونتمنى منكم التشجيع. الله يحفظكم. كيف ديما كنطلبكم دائما كنقول لكم اللايكات الله يحفظكم، مشاهده كاملة، ونقول لكم بالسلامة، نتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله. الى اللقاء.